الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 26 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات مختلفة من خاركيف إلى كراماتورسك إلى دوبروبيليا، حيث تمكن من السيطرة على إحدى البلدات، فيما تواصل القوات الأوكرانية شن هجمات مضادة في جبهة لمن تمكنت على إثرها من إحراز تقدم في تلك المنطقة. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ورجاء كما أقول لكم دوما شاهدوا الفيديوهات جميعها، شاركوا الفيديوهات جميعها. بدون دعمكم قد لا تستمر القناة. أتمنى أن تعوا أهمية تفاعلكم ودعمكم للقناة. نبدأ مباشرة من جبهة دوبروبيليا، حيث الوحدات الروسية كانت قد تمكنت من حسم السيطرة مع ساعات صباح اليوم على بيليتسكي، بعد أن كانت في ساعات مساء الأمس قد سيطرت على هذه المنطقة وثبتت هذه السيطرة. في ساعات الصباح تراجعت القوات الأوكرانية إلى خلف التحصينات، إلى خلف المنطقة السكنية، وتموضعت في المنطقة المحيطة. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. هذه المنطقة هي بعمق كيلومترين فاصلة 37، بعرض كيلومترين وربع تقريبا. الجيش الروسي ضغط بقوة في هذا الاتجاه، محاولا قدر الإمكان حسم السيطرة السريعة على هذه البلدة، بعد أن شرحت لكم بالأمس ما الذي دفع الجيش الأوكراني للتراجع. ما الذي يجري حاليا؟ القوات الأوكرانية تتموضع في عدة مناطق، تتخذ من هذه المنطقة هنا مقرا للرصد، ترصد أي تحركات روسية على طول هذه المنطقة وفي هذا الاتجاه، وطبعا تتمركز في مناطق أخرى مختلفة ضمن أحزمة الأشجار وغيرها، وفي البلدات المحيطة في الجبهة ككل. هذه العمليات تهدف إلى، على ما يبدو، إيقاف الجيش الروسي عند الطريق الرئيسي. هناك طريق رئيسي يربط مدينة دوبروبيليا كما تشاهدون بمدينة ميرنوغراد وبوكروفسك بهذا الاتجاه، وهنا يحاول الجيش الأوكراني إيقاف الجيش الروسي عند هذا الخط. فيبقى السؤال: هل ستنجح القوات الأوكرانية في ذلك أم ستنجح القوات الروسية بالاختراق؟ فهنا كما تشاهدون لدينا وجود روسي في النصف الشرقي لأنيفكا، لدينا سيطرة روسية على نوفي دونباس، ولدينا سيطرة روسية على بيليتسكي، ما يجعل يعني الوحدات الروسية قادرة على إمداد القوات والقوات المهاجمة في هذه المنطقة من عدة طرق. ولكن رغم كل هذا لا يزال الجيش الروسي يعمل على استكمال السيطرة في هذه المنطقة لتأمين خطوط إمداد أقوى وأفضل نحو معركة دوبروبيليا. لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي جبهة كراماتورسك الوحدات الروسية واصلت التقدم في محيط مالينيفكا، مسيطرة على مساحة إضافية كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدونها. هذه المنطقة هي بعمق 570 مترا كحد أقصى، بامتداد نحو الكيلومترين. الجيش الروسي يعمل في هذه المنطقة على توسيع السيطرة، يواجه مجموعة من القوات الأوكرانية المتمركزة كانت على طول هذه التلال، ويعمل قدر الإمكان على الضغط في هذه المنطقة المحيطة. هناك محاولات لربط مناطق السيطرة الروسية في يوركيفكا بمالينيفكا، ومن مالينيفكا باتجاه تيخونيفكا، وكذلك من فاسيوتينسكي باتجاه المنطقة هنا، لتصبح جبهة واسعة غربي القناة المائية. هذه هي القناة المائية، يعني المعابر محدودة للتقدم من الشرق إلى الغرب، للإمداد من الشرق إلى الغرب. لذلك يبحث الجيش الروسي عن مساحة إضافية أوسع تمكنه من تأمين هذه المساحات ونقل قوات وإنشاء معابر عائمة والضغط نحو مدينة كراماتورسك. فكما تلاحظون يعني القوات الروسية قريبة جدا من مدينة كراماتورسك. أما على صعيد العمليات في جبهة ليمن، فهنا نصل إلى الهجوم الأوكراني. الهجوم الأوكراني أدى إلى سيطرتهم على هذه المساحة باللون الأزرق كما تلاحظونها. هذه هي المساحة، نتحدث عن منطقة بعمق 900 متر وبعرض 790 مترا. العمليات الأوكرانية في هذه الجبهة مكثفة، سبق وأشرت إليها.
قلت لكم الطرفين يهاجمان، ولكن زمام المبادرة في الجهة هذه والوسط للأوكران، وفي هذه الجهة للقوات الروسية. والقوات الأوكرانية استطاعت التقدم في هذه المنطقة. العمليات لا تزال مستمرة، والهدف الأوكراني واضح: منع الجيش الروسي من السيطرة على لمن. سأعود وأقول كثيرا ما أسأل: لماذا لمن صعبة على الروس؟ لماذا لمن يضع الأوكراني ثقله فيها؟ أحبائي، لمن آخر مدينة في شمال مقاطعة دونيتسك. هذا الخط الزهري الذي تشاهدونه هو نهاية مقاطعة دونيتسك، وهي لمن الموجودة هنا هي آخر مدينة في الجهة الشمالية، وهي تشكل مركز عمليات هام للجيش الأوكراني. وبالتالي هي مع إيزيوم في خاركيف تحاول القوات الأوكرانية إبقاء الجيش الروسي مشغولا في هذه المقاطعة، وتحاول في نفس الوقت الرهان أن هناك هجوما أوكرانيا مضادا كبيرا يحصل في المنطقة هنا وفي لمن وغيرها من المناطق، تحاول من خلاله استعادة السيطرة على شمال دونيتسك، وهو أمر هام للغاية بالنسبة لهم. أما فيما يتعلق بالعمليات بجبهة خاركيف، أيضا هنا كانت الوحدات الروسية قد تمكنت من السيطرة على بلدة إضافية. فبعد سلسلة من العمليات في هذا الاتجاه، القوات الروسية نجحت باستعادة السيطرة على هرافسكي. أجرت السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون أمامكم. عمق التقدم بلغ كيلومتر ونصف بامتداد 3 كيلومترات ونصف تقريبا. الجيش الروسي هنا لم تكن هذه السيطرة نتيجة هجوم واحد. ففي وقت سابق إن كنتم تذكرون منذ 3 أو 4 أيام أو أقل، كانت الوحدات الروسية قد سيطرت على هذه المنطقة، وقلت لكم هناك محاولات روسية كان للتقدم والضغط بهذا الاتجاه لإغلاق المنطقة على الوحدات الأوكرانية المنتشرة هنا. وقلت لكم أيضا إن كنتم تذكرون أن هناك نهرا في هذه المنطقة على طول هذا الخط الأزرق، والأوكران يحصلون على إمدادات تأتي من هذه المنطقة، ولكن يحاول الروس قدر الإمكان قطع الطريق البري على الوحدات الأوكرانية من هذه الجهة، والتعامل على طول هذا الطريق بالمسيرات وغيرها، ومحاولة السيطرة على كامل هذه البلدة. اليوم الجيش الروسي يسيطر على هرابسكي. يبقى السؤال: ما الذي سيفعله الروس تاليا؟ هذا ما علينا انتظاره. أيضا يبقى السؤال: ما الذي سيحاول الجيش الأوكراني فعله؟ هذا أيضا ما يجب انتظاره، فيما تستمر الاشتباكات في الجبهات المعتادة في جبهة فولشانسك. وفي الجهة الأخرى من الحدود الروسية الأوكرانية، كانت الوحدات الروسية قد تقدمت مجددا في محيط أرتيلني على طول الحدود الروسية الأوكرانية. هنا سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية كان نحو 800 متر بامتداد نحو كيلومتر وربع. فرض الجيش الروسي سيطرته هنا، ولا تزال القوات الروسية تحاول توسيع السيطرة والعمل باتجاه بلدات إضافية كما أشرت لكم حين جرى السيطرة على إيفاشيني، والعمل باتجاه هذه البلدة الموجودة هنا. لذلك علينا مراقبة إلى أين ستؤول الأمور. حتى ذاك الحين تستمر الضربات من الطرفين على المواقع سواء البرية أو الأهداف البحرية. أحبائي، أعود لأشكركم مجددا على كامل دعمكم. تأكدوا من دعم القناة بكافة الطرق والوسائل. شكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.